السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. كل سنة وانتم طيبين. والنهاردة هشرح معاكم طريقة عمل شجرة الكريسماس باستخدام الشكل السداسي. سهلة وبسيطة، وإن شاء الله تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الشجرة زي ما احنا شايفين بنستخدم فيها الشكل السداسي مكون من 3 سطور. هنبتدي مع بعض بكل بساطة وكل سهولة. بستخدم 10 قطع باللون الأخضر وقطعة واحدة بس باللون البني. أيا كانت درجات البني، ده المتوفر عندي النهاردة معلش. لكن انتوا طبعا بتستخدموا البني اللي هو بيكون براون الغامق شوية. هستخدم اللون الأصفر لعمل النجمة بس بعد ما نخلص الشكل السداسي. وهنستخدم كل الخيوط بتاعتنا بتكون صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هستخدم كمان إبرة التنظيف أو إبرة خياطة تكون فتحتها تسمح بدخول الخيط اللي معانا، واكيد طبعا المقص او القصافة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية على 2 من الاصابع ببتدي اسيب مسافة من الخيط والف الخيط على 2 من الاصابع واكون دائرة سحرية. هرجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط عكس بعض وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية، الف ايدي الناحية التانية واحدة واحدة خرج الخيوط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية هو اللي بيقفل لي الدائرة السحرية، يعني لازم احافظ عليه كويس جدا. اما طرف الخيط المتصل بالشلة او البقرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. علشان اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده واحد. السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول بتكون هي بتقفل لي الدائرة السحرية، والدور التاني بيكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. غرزتنا بنشتغل بغرزة العمود بلفة، يعني ارتفاعها 3 سلاسل. اذا هضيف على السلسلة دي كمان سلسلتين مكملين ليهم، واحد اتنين، يعني اعتبرتها من الارتفاع. داخل نفس الفراغ بشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة، وبعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود معايا، بيكون المجموعة كلها 12 عمود بلفة. ازاي بنشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لان عمود بلفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده 2 3 4. طيب دائرة السحرية واسعة شوية مش عارفة اشتغل، بشد خيط البداية، بضيق المركز او السنتر لغاية ما انا عايزة. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. شجرتنا النهاردة تستخدميها كمفرش للترابيزة، هتكون في منتهى الجمال والروعة. بالإضافة طبعا بعد ما بنشطب الشجرة إن احنا بنحط عليها أزرار أو أي ألعاب تخص الكريسماس صغيرة كده، خرزات، وبنزينها بنخليها جميلة جدا. بعد ما خلصت ال 12 عمود داخل الدائرة ببتدي بقى أقفل الدائرة بشد خيط البداية بالشكل ده كويس جدا. وفي تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل باخد منها حلقتين، واخلي معايا كمان خيط البداية ابتدي اخفيه معايا خلف الغرز. هسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. السطر الجديد بقى هو اللي ببتدي اكون فيه الشكل السداسي. احنا هنا طبعا ابتدينا بشكل دائري، لكن دلوقتي هنبتدي شكل سداسي. هشتغل 5 سلسلة، هعتبر اول 3 سلاسل منهم عمود، والسلسلتين التانيين هيكونوا مسافة ما بين العمود والعمود اللي هشتغل فيه. بسم الله 1 2 3 دول كده اول عمود، 4 5 دي المسافة اللي ما بين العمود والعمود. طيب العمود التاني هشتغله فين؟ في نفس الفراغ، في اول فراغ انا ارتفعت منه. كده كونت اول زاوية موجودة عندي من الست زوايا. الفراغ اللي بعده عمود، الفراغ اللي بعده عمود. في حين ان انا كونت 3 عمود، 1 2 3 هرتفع سلسلتين 1 2، وفي نفس الفراغ الاخير تاني. دايما اخر فراغ اللي هو العمود رقم 3 بشتغل فيه مرتين تاني، في نفس الفراغ بشغل عمود بلفة كمان، وبكمل على الفراغين اللي جايين عمودين بحيث ان انا اكمل 3 اعمدة. كده 2 3. كونا التلاتة، برتفع سلسلتين
اللي هي مكان الزاوية، وتاني برجع اكون 3 بس. اول واحد من ال3 جداد بيكون في نفس الفراغ الاخير اللي انا اشتغلت فيه العمود الاخير. 1 2 3 سلسلتين. خلاص بقى احنا عرفنا القاعدة بتاعتنا. في نفس الفراغ كمان عمود، وبعد كده 2 بعد منه. 1 2 كده كونا الزاوية 2 3 4، ودي رقم 5. سلسلتين كمان مرة في نفس الفراغ عمود، والفراغين اللي بعد منه 2 3. كملنا ال3 باخد سلسلتين وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب فاضل لي فراغ واحد بس هشتغل فيه عمود. طيب يا رندا فين العمود رقم 3؟ ما تنسوش ان احنا اشتغلناه اساسا في البداية، اللي هما كانوا 3 سلاسل اللي احنا قلنا مع بعض هنعتبرهم اول عمود. بروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2 رقم 3، بدخل بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. بكده بكون كملت ايه ال3 عمود اللي في الاخر، اخر مجموعة عندي. واصبح عندي 1 2 3 4 5 6 مجموعات و6 زوايا. في نفس المكان اللي انا موجودة فيه هبتدي اشتغل 1 2 3 سلسلة، واعتبرها اول عمود فوق العمود اللي تحت ده عندي اللي هو مكان السلاسل الارتفاع. هروح للسلسلتين، هشتغل داخل السلسلتين او فوقيهم، بشتغل عمود سلسلتين عمود، وبيكون لي الزاوية الجديدة في السطر الجديد. وطبعا العمود اللي احنا بنشتغله هنا بيكون على اليمين بيكمل لي المجموعة اللي على اليسار، والعمود اللي بيكون على اليسار بيكمل لي المجموعة اللي ايه بتكون على يساره هنا. عفوا، العمود اللي على اليمين بيكمل لي المجموعة اللي على اليمين، والعمود اللي على اليسار بيكمل المجموعة اللي على اليسار. 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ كمان بشتغل عمود. وده بيؤدي لزيادة الأعمدة. يعني أنا عندي تحت كانوا 3، لما هزود عمود في كل زاوية لكل مجموعة، يعني أنا باخد من الزاوية دي عمود وباخد من الزاوية دي عمود، هيزيد معايا 2 على ال3 يبقوا 5. وبعد كده أشتغل ال3 أعمدة، 1 2 3 فوقيهم زيهم بالظبط. هتقابلني الزاوية التانية اللي هي السلسلتين، بشتغل عمود سلسلتين عمود، عمود 1 2 سلسلة عمود، وارجع اكرر فوق ال3 عمود 3 عمود، وفوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود، لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله. 1 2 3، وداخل السلسلتين عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ. بصوا بقى اللي انا كنت قصدي اقول لكم عليه، ان انا تحت كان عندي 3، لما انا في الزاوية هنا والزاوية هنا اشتغلت عمود سلسلتين عمود، العمود دوت راح للمجموعة اللي على اليمين، والعمود دوت جه معايا للمجموعة بتاعتي دي. تمام، يبقى انا عندي هنا عمود راح لهنا، والعمود ده جه للمجموعة دي، بردك العمود ده هيروح للمجموعة دي، والعمود ده هيروح للمجموعة دي، وهكذا. هنبص نلاقي عندي لما اخد عمود من اليمين هنا وعمود من اليسار هنا من الزاوية دي بقى عندي 5. بكمل لغاية ما اخلص السطر كله بنفس الطريقة. بكده بكون وصلت خلاص لنهاية السطر بعد ما اشتغلت فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود. بقالي هنا 1 عفوا 2، وطبعا كده بيكون خلصنا السطر بتاعنا. بدخل فوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، واقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده خلاص بيكون اكتمل معايا الشكل السداسي اللي احنا بنكونه من 3 سطور بس. هسحب الخيط واخرج، بسيب مسافة كده بالشكل ده، وببتدي اخفي الخيط دوت تحت الغرز. مرة بسحبه من هنا ومرة بسحبه من هنا لغاية ما بيختفي معايا زي ما احنا شايفين كده. بعد كده بنزل تحت الغرز نفسها وابتدي اسحب بقى الخيط دوت في الداخل لغاية ما اتأكد طبعا ان هو اختفى تماما زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. بكده بتكون دي اخر قطعة موجودة عندي في الشجرة.
اللي بتكون طبعا عندي هنا في القمة. كده بتكون طبعا شجرتنا اكتملت. مش باقي معانا غير ان احنا بس نشوف طريقة التشبيك وكمان النجمة. قبل ما نبتدي طريقة التشبيك نبتدي نعمل النجمة. بسم الله. بردك بكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية بيكون بردك عندي 12 غرزة عمود بلفة. برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واولهم بتكون اللي بنقفل بيها الدائرة السحرية. تاني عمود، عفوا، بسم الله، 2 عفوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده خلاص اكتمل العدد معايا. بقفل بقى الدائرة، وفي تالت سلسلة ارتفاع ابتدي اقفل بغرزة منزلقة. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه برتفع 5 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5. هسيب السلسلة الاولى واروح لرقم 2، بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. الغرزة اللي بعدها غرزة نصف عمود، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقوا 2. هدخل الفراغ التاني زي ما احنا شايفين في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم التلاتة. غرزة عمود بلفة شرحناها مع بعض، غرزة عمود ب2 لفة في اخر فراغ، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، بقوا 3 حلقات، بدخل فراغي في الحلقة الخلفية، هسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. احنا طبعا كنا مرتفعين من المكان ده. هسيب الغرزة اللي بعده واروح للي بعدها، ادخل اعمل غرزة حشو بالشكل ده. ارتفع كمان 5 سلسلة واكرر 1 2 3 4 5. بسيب اول سلسلة منهم واروح اشغل في التانية غرزة حشو، نصف عمود، هاف دبل كروشيه، دبل كروشيه، عمود بلفة، ترابل كروشيه، عمود ب2 لفة. انا واقفة هنا بالحشو، بسيب الغرزة اللي بعدها واروح للي بعدها اشغل غرزة حشو جديدة، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي او الراوند بتاعي بنفس الطريقة. 5 سلسلة، حشو، نصف عمود، عمود بلفة، عمود ب2 لفة، بسيب فراغ واروح للي بعده واقفل بغرزة حشو. كده بنكون خلاص خلصنا. وفي اخر غرزة قفلت بغرزة حشو، وفي المكان اللي انا ارتفعت منه في البداية خالص بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هسحب مسافة من الخيط واشده وابتدي اقص. الخيوط بنخفيها في الخلف تحت الغرز عندي. هسحبها من تحت الغرز بالشكل ده. كده بتكون خلاص اكتملت معانا النجمة، وبتكون النجمة فوق اول جزء عندنا طبعا في الشجرة. طيب طريقة التشبيك بتكون ازاي هنشوفها دلوقتي. بالإبرة ببتدي ألضم الخيط بتاعي وابتدي أشبك او ان انا بشغل بغرزة المنزلقة ايا كانت. لو هنشغل بغرزة المنزلقة عشان برضك نكون عارفين الطريقة، بنجيب القطعتين اللي هنشبكهم. انا عندي هنا وش الشغل يا بنات، هجيبه، لا هشبك من الظهر مش من الوش، يعني عندي هنا الظهر وهنا الظهر. ببتدي ادخل من عند اي زاوية طبعا، اقفل عقدة بداية واسحب الخيط من تحت هنا سلسلة، وببتدي بقى اشبك. عندي هنا لما باجي لما جينا اشتغلنا بيكون عندي
في حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية، الفرونت لوب والباك لوب. لما باجي اشبك يا بنات بطريقة غرزة المنزلقة، غرزة الحشو لو هتشبكي بيها هتيجي شكل بارز، مش هتكون حلوة، فمش هنشبك بيها النهاردة. بدخل في الحلقة الامامية اللي قدام عينيا على طول، وبالنسبة للغرزة اللي قصادها الناحية التانية بيكون عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. بدخل في الباك لوب يعني الحلقة الخلفية، يعني الامامية من قدامي والخلفية من الناحية التانية. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر، بدخل تحت الحلقة الامامية من هنا والخلفية من وراها، واسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي على الابرة بغرزة منزلقة، وهكذا بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما اقفل الجزء طبعا اللي انا بشتغل عليه اهو، لغاية ما بوصل لمكان الزاوية، وببتدي اشبك بقى جزء تاني بالشكل ده. في الزوايا كمان انا لو حابة اشتغل على السلاسل نفسها مش من تحت كده، هاخد حلقة الامامية والحلقة الخلفية هي بالشكل ده. لما انا بشبك بالطريقة دي بصوا اهو، بعد ما احنا شبكنا الحلقة اللي احنا سيبناها من هنا والحلقة اللي احنا سيبناها من هنا بتكون مدياني الشكل دوت زي ما احنا شايفين. اما بقية الشغل بيكون مسطح مستوي كده، ما فيهوش اي بروز وما فيهوش اي عقد او كلاكيع. ده لو انا بشبك بغرزة المنزلقة بإبرة الكروشيه نفسها. طيب لو مش هنشبك بإبرة الكروشيه بنعمل ايه؟ نفس اللي احنا عملناه، بدخل من عند الزاوية هنا، ابتدي اثبت الخيط بتاعي بالشكل ده. طيب انا دخلت من هنا لهنا، لما اجي بقى من الخلف هاخد الحلقة اللي هي اول حلقة بالنسبة لايديا من هنا، والحلقة اللي هي في الخلف عندي هنا اللي تعتبر قدام وشي، نفس الاماكن اللي كنت بدخل فيها، بس مش بإبرة الكروشيه بقى، بإبرة التنظيف او بإبرة الخياطة. الحلقة الامامية مع الخلفية، ومن الجهة التانية خلفية مع امامية، وهكذا. وبفضل اخيط، عفوا انا هزيد بس الكاميرا، بخيط بنفس الطريقة دي لغاية طبعا ما بخلص المكان اللي بشبكه. انا بفضل طبعا ان انتوا تشبكوا بإبرة الخياطة لسبب واحد بس، ان احنا عندنا تفاصيل كتير، يعني هتمشي من مكان لمكان، فانت لو هتعمليها بإبرة الكروشيه هتكون صعبة عليكي، وتفضلي تقعدي تقصي في الخيط وتوصلي في خيط جديد علشان خاطر تشتغلي. لا، افضل ان انت تشبكي بإبرة الخياطة كده، هتديكي نفس النتيجة، يمكن كمان نتيجة تكون انضف واحلى في التشبيك. طيب فرضا ان انا خلصت الجزئية دي اهو، مفروض ان انا عندي هنا جزئية تانية اهي، وانا الخيط كده كده ملضوم معايا، هجيب خلاص الجزئية التانية هنا واشوف اشبك الجهة دي بقى او الجهة دي زي ما انا حابة. بكمل، جيب الزاوية عند الزاوية وابتدي اشبك بقى الزاوية هنا مع بعضها، وبفضل مستمرة. شفتوا الميزة اللي هي طبعا اللي انا كنت عاوزة اقول لكم عليها من البداية، انك لما بتشبكي بإبرة التنظيف بصي سهلة سريعة بسرعة كده على طول بتشبكي حلقاتك، وفي نفس الوقت انا مستمرة ما بقصش الخيط، اقدر بإبرة التنظيف امشي لاي مكان انا عاوزاه من غير ما اقص الخيط، بخلاف طبعا غرزة إبرة الكروشيه. عفوا، بس وصلنا بقى للزاوية خلاص. بصوا اهو، واحنا مستمرين. عايزة اكمل الجزئية دي مفيش اي مشكلة، برجع تاني بالإبرة بتاعتي للمكان هنا اهو، في منتهى البساطة والسهولة ومش هتاخد معاكي وقت. وابتدي بقى اشبك الزاوية دي، وهكذا بفضل بقى اشبك الشجرة بتاعتي كلها بنفس الطريقة اللي شفناها مع بعض. قلت لكم الطريقتين اللي ممكن تشبكوا بيهم، سواء بقى غرزة المنزلقة او بإبرة الكروشيه، او ان انت بتشتغلي بايديكي على طول كده بالإبرة والخيط بطريقة سهلة. دي الطريقة سهلة ودي طريقة سهلة، بس الطريقة اللي انا بفضلها هي الخيط والإبرة عشان خاطر ما تقصيش وتوصلي عفوا خيط كتير بالشكل ده. ببتدي بقى اضيف، ثواني بس انا عايزه الكادر يكون جايب لغايه فوق. ببتدي اضيف النجمه بتاعتي، بخيطها في المكان اللي فوق هنا اهو،
وبعد كده ببتدي انطر بقى خرزات او زراير او العاب خاصه بالكريسماس على الشجره بتاعتي. دي كانت فكره الفيديو بتاعنا النهارده، ومش هطول عليكم. كل سنه وانتم طيبين، وكل اخواننا الاقباط طبعا بخير وصحه وسعاده، وسنه جديده علينا وعلى الكل يا رب بالخير والخير واليمن والبركات. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.